علمني الرسول عليه الصلاة والسلام الحاجة اللي ما يلحقهاش عقلي، يعني علمني الغيب، علمني بلي هذه الدنيا هذه معناتها ما رانيش هنا لاني راني هنا باش راني هنا، معناتها الله سبحانه وتعالى باش دارني في الدنيا ماشي لعب. علمني الرسول صلى الله عليه وسلم باش نوجد روحي للقاء الله. كيفاش نوجد روحي للقاء الله؟ هنا تسمى الحوار راح يكون طويل، يعني نعطيه غير هكذا باختصار. اولا علمني باش نكون مسلم. ما معنى مسلم؟ مسلم يعني باش نكون انا في طاعة الله، هذا ما كان، باش نتفنن في طاعة الله، باش نتفنن في السجود ونتفنن في الركوع، نتفنن في قراءة القران، نتفنن في المعاملة تاعي مع الناس، نتفنن المعاملة تاعي مع الاب، مع الام، مع الاخ، مع الجار، يعني علمني نكون انسان، معناتها ما نكونش جبار، ما نكونش حقار، ما نكونش ظالم، نكون يعني انسان، باش ما نكونش خارج على هذه الطبيعة هذه، يعني باش نولي نتشبه شوية للشجره اللي راهي تقوم بالدور تاعها كما ينبغي، نكون نتشبه كذلك للحشيشه اللي تعطي الدور تاعها كما ينبغي. انا باش ما نخرجش من هذه الطبيعة، باش ما نكونش يعني مخالف الطبيعة ولا نضر الطبيعة بالسلوك تاعي ولا بالنظرة تاعي للحياة. الرسول صلى الله عليه وسلم علمني باش نكون منسجم مع الطبيعة، يعني منسجم مع الريح ومع البحر ومع الحوت ومع البطاطا ومع الدلاع ومع البطيخ، يعني مع كل المخلوقات اللي موجودة معايا في هذه الدنيا. كيما انا اللي راني انا ثاني راني مخلوق موجود مع غير بك ربي كرمني اني نكون انسان، يعني باش نهضر معاكم.